الله ثم استقاموا تتنزل عليهم Daniel, some atom not available in this location. Some atom frozen not available in this location. One solo not found. I check. Thanks a lot. Again, thanks. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا ولا في الآخرة ولكم فيها ما تدعون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا ولا في الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس Daniel? Hello, Daniel. Hello. This is a okay. Barcode same, but pictures not same. Barcode same, but pictures not same. Oh, all is okay. Just pictures not same. Okay. Thank you. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها صدق الله العظيم.